السلام عليكم متتبعي قناة حلويات كراميلا. اليوم غادي نشوفوا طريقة تحضير ديسير أو تحلية بجوج طبقات من الفلان وطبقة من البسكوي. إذا عجبكم الفيديو ما تنسوش الاشتراك في القناة باش توصلوا بجديد الوصفات. نبقاو مع المقادير وطريقة التحضير. عندي كمقادير عندي 30 قطعه ديال بسكوي اوريو اللي طحنتهم على هذا الشكل هذا في الطحانه الكهربائيه. الا ما كانش متوفر هذا البسكوي هذا ممكن تستعملوا البسكوي العادي اللي كيكون على هذا الشكل هذا. طحنوه مع 2 معالق كبار او ملعقتان كبيرتان من الكاكاو المر باش تحصلوا على هذا اللون هذا. انا هنا هذا البسكوي غادي نجمعو بجوج ديال دانيت او كريمه محلات بالشوكولا. الا ما كانش متوفره هذا الدانيت هذا او هذه الكريمه هذه فقط ذوبوا الزبده وغادي تجمعوا البسكوي ديالكم. هنا بالنسبه مقادير ديال الطبقه الاولى، انا هنا عندي مول اللي كيتحل. مول هنا عندي مربع، انا اختاريته مربع، ممكن ديروه نتوما دائري ماشي مشكل. هذا القطر ديالو 20 سنتيم. دابا غادي نبداو على بركه الله. غادي ندير هاد الدانيت هذا فوق البسكويت، غادي ندير غير واحد ونشوف واش يجمع ليا هاد البسكوي هذا ولا لا. غادي نخلط مزيان. هنايا استعملت غير واحد لان البسكوي ديالي يتجمع مزيان، ولان البسكوي انا طحنته بهذيك الكريمه اللي كتكون فيه فغير واحد العلبه كانت كافيه انها جمعت ليا هذا البسكوي هذا. هنا غادي نحاول نبسط مزيان هذا البسكوي هذا في هذه القاعده ديال هذا الاطار مزيان. هنايا البسكوي قديته مزيان في هذا المول هذا باش ياخذ الشكل ديال هذا الاطار. دابا غادي ندخلو للثلاجه على ما نوجد الطبقه الثانيه. غادي نحتاجو هنا في مقادير الطبقه الثانيه عندي 500 ملل من الحليب اللي هي نصف لتر، عندي ملعقتان كبيرتان من النشا او المايزينا، عندي هذا مسحوق مستحضر فلون بنكهه الفانيلا غادي نستعمل واحد. انا هنا استعملت يعني الحجم الكبير ديال 50 غرام، يعني فيه السكر. الا استعملتوا الحجم الصغير غادي تزيدوا ملعقتان كبيرتان من السكر او 3 على حسب الذوق ديالكم. هنايا فقط انني بغيت نوضح لكم ان كاين انواع كثيره ديال الفلون باحجام كثيره، كاين ديال 50 غرام، كاين ديال 4.5، كاين 6 غرام، كاين بزاف ديال الاحجام. فقط تستعملوا هنايا يعني غادي تشوفوا الطريقه ديال التحضير، تستعملوا فقط اللي كيتخلط بنصف لتر من الحليب. هنايا يعني ما كيهمش كبير او لا صغير، الا كان كبير راه كيكون فيه السكر، الا كان صغير ما كيكونش فيه السكر، حنا كنضيفوا السكر. هنايا انا عندي هنايا ديال 50 غرام. هنايا مثلا نوريكم هذا ديال الشوكولا فيه 65، الا كتشوفوا معايا فيه 65 غرام، يعني استعملتو كبير او لا صغير المهم يتخلط بنصف لتر من الحليب. هنا غادي نستعملو في الطبقه الثانيه. هنا في الطبقه الثانيه غادي نستعملو بنكهه الفانيلا. نبداو على بركه الله. غادي ناخذ كاسرول غادي ندير فيه الحليب وهاد النشا اولا المايزينا، نضيف هاد الفلون هذا. وكما قلت هذا راه فيه السكر، يعني ما غاديش نضيف انا السكر. الا ما كانش فيه استعملتوا الحجم الصغير ضيفوا السكر. وهنا استعملت ملعقتان كبيرتان من النشا، ملعقتان ممتلئتان يعني كبار ماشي معمرينش، ضروري خصهم يكونوا عامرين باش تكون هذه الطبقه هذه متماسكه. هنايا فوق نار متوسطه غادي نبقى نحرك في هذا الخليط هذا حتى يعقد. هنايا بعد ما كيوصل درجه الغليان خصنا نكونوا سراع في هذه العمليه لان دغيا كيجمد. ندير لا سباتيو غادي نوزع الطبقه. هنايا بعد ما وزعت مزيان هذه الطبقه هذه الثانيه اللي درنا، دابا غادي نخليها حتى تنخفض درجه الحراره ديالها وندخلها للثلاجه باش تماسك. عاد نوجدوا مقادير الطبقه الثالثه. غادي نحتاجو هنايا كمقادير الطبقه الثالثه عندي نصف لتر من الحليب ما يعادل 500 ملل،
ملعقتان كبيرتان من النشا او المايزينا، ملعقتان ممتلئتان عامرين مزيان. عندي ملعقه صغيره او نصف ملعقه صغيره من القهوه سريعه الذوبان نيسكافي، ذوبتها هنا بشويه ديال الماء. وعندي هنايا الفلون بنكهه ديال الشوكولا، نفس الفلون اللي استعملت في الطبقه الثانيه، هذا كان بالفاني وهذا بالشوكولا. كما قلت الاحجام كتختلف، لكن الاهم انه كيتخلط في نصف لتر من الحليب. نبداو على بركه الله. ناخذ كاسرونه، بسم الله، نضع الحليب، هاد النشا ولا المايزينا، هاد القهوه سريعه الذوبان. هنا استعملت القهوه سريعه الذوبان، المذاق ديالها كيجي مزيان مع النكهه ديال الشوكولا. غادي نحرك مزيان، ثم غادي نضيف هذا الفلون هذا، غادي نحرك مزيان. وكما قلت الا كنتو مستعملين فلون عادي ما فيهش السكر، غادي تضيفوا 2 ديال المعالق كبار حتى 3 حلاوه حسب الذوق. غادي نحرك مزيان حتى يذوبوا لي هاد العناصر مزيان، عاد غادي نديرهم فوق البوطه. هنايا غادي نبقى نحرك مزيان هذا الخليط هذا حتى يعقد ليا نفس الشيء بحال الخليط الاول. هنايا كما كتشوفوا بعد ما كيعقد لينا الخليط على هذا الشكل هذا، كنضيفوا على الطبقه الثانيه. وهنايا خصنا نكونوا صراع شويه لان دغيا كيجمد. كنسويو مزيان هاد الطبقه هذه باش تجينا مساويه. دابا غادي ندخلو التحليه ديالنا للثلاجه مده ديال 2 ديال السوايع باش الطبقات ديالنا يشدوا راسهم مزيان، وعاد غادي نخرجها ونقطعها مربعات. هذا هو الشكل النهائي ديال التحليه بعد ما كنخليها في الثلاجه مده ديال 2 السوايع. كنحيد لها داك الاطار، كيتحيد عادي ما كيلصقش، وكنقطعها مربعات. زينتها فقط بشويه ديال الشوكولا فيرميسيل من الفوق، كتجي على هذا الشكل هذا. غادي نقطع لكم تشوفوا انها الطبقات كيجيو رائعين، كتجي تحليه صراحه لذيذه. وطبعا الى عجبتكم وصفتي اليوم ما تنساوش الاشتراك في القناه باش توصلوا بجديد الوصفات. نتلاقاو في وصفه اخرى ان شاء الله، والسلام عليكم.